دلوقتي احنا في المول اهو. طبعا انا عيانه خالص، مش قادره اقول لكم انا عيانه قد ايه. معايا جوجو ولافي، والجو جميل على فكره، مش برد خالص. حاولوا تخرجوا في المطر ده، حلو. هو الجو حلو يعني، جو ما انا بيزي بي اللي بقى نشوف البيزي بي. طبعا احنا ما كناش عارفين يعني ايه بيزي بي لوقت قريب، انا يا دوبك لسه عارفاها يعني ايه بيزي بي، يعني طلعت نحله. شفتوا بقى؟ ربنا يستر بقى. يلا اخرجوا، قوموا اخرجوا زي كده. باي.